glucides. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على واحد البارتي اللي هي تري امبورطون اللي هي غادي نفرقوا مزيان ما بين استيريفيكاسيون واش والايثيريفيكاسيون. بون غادي نبداو في هذا الفيديو غادي نناقشوا اول حاجه اللي هي لا فورماسيون ديستير او بيان ليستيريفيكاسيون. ملي تندويو على اون استير يعني كيفاش كتفورما اون استير. Une ester, c'est la condensation d'un acide avec OH. C'est bien évidemment OH bien le sucre. Bon, هنا غادي ناخذوا قلنا deux choses اللي هو un acide, d'accord, un OH. غناخذوا exemple le plus connu اللي هو l'acide phosphorique. شنو هو l'acide phosphorique? Acide phosphorique. L'acide phosphorique, l'acide phosphorique, c'est le P, c'est le H3PO4. C'est-à-dire, c'est le P, phosphate, lié à OH, et double liaison avec l'oxygène. Voilà. H, c'est le C, H3, phosphate, on a 1, 2, 3 et 4. 4 oxygènes. Bon, هنا عندي دابا l'acide phosphorique, d'accord. هنا إلا درت واحد لا كوندونساسيون ديال هاد l'acide phosphorique مع ال OH ديال السكر علاش غادي نحسب؟ بون نديرو واحد السكر اللي هو غليكوز, d'accord. فوالا عندي غليكوز OH, d'accord. Et enfin c'est le CH2OH. Bon, mais comme تعرفوا ان هنا كاين 3 possibilités ديال لا فوسفوريلاسيون في هذه الحاله هذه. سواء ان هاد لاسيد فوسفوريك يتوكسيدا وانه يدير لانتراكسيون سواء مع OH ديال لو كربون نيميرو 1 ou bien OH ديال لو كربون نيميرو 6 ou bien les deux à la fois. D'accord. Bon, et là درنا الكوندونساسيون ou bien une estérification. Il y a une estérification au niveau du carbone numéro 1. Il y a في الحالة الأولى يكون une S, d'accord, une estérification au niveau du carbone numéro 1. بمعنى أن غتوقع لي كوندونساسيون ما بين لو OH اللي لاصقه في لو كربون نيميرو 1 et l'acide phosphorique. هنا يعني غتكون عندي كوندونساسيون ما بين باغ اكزومبل هاد OH وهاد H. صافي غتوقع لي كوندونساسيون ما بيناتهم. هادشي قلنا غيأدينا دائما ليبراسيون ديال H2O. وشنو غنحصل في الريزولتا؟ في الريزولتا اللي غادي نحصل عليها انا غادي نمثلها هنايا, داكور. بمعنى الريزولتا اللي غادي تكون غنديروها هنا. شنو غنحصل؟ نفس الموليكول ديال الجليكوز, فوالا. هنا عندنا دائما سي لو CH2OH, عفوا OH. هنا في لو كربون نيميرو 1 غادي يولي عندي الفوسفات ليي مع هاد لو كربون نيميرو 1, داكور. وهنا غادي يكون ليي فوسفات عنده واحد الاكسجين هنا فوسفات, هنا واحد OH, هنا عندنا OH, وهنا عندنا سي دوبل ليزون اكسجين. يعني هنا يولي عندي سي لو غليكوز 1 فوسفات, داكور. D'autres cas, الحالة الثانية هي نديرو une estérification. الحالة الثانية هي une estérification au niveau ديال الكربون 6. وفي هذه الحالة شنو غادي يوقع؟ estérification au niveau ديال الكربون 6 بمعنى غادي فقط هنا غادي يوقع لنا الكوندونساسيون ديال هاد l'acide phosphorique bien sûr avec le OH ديال le carbone 6.
وحتى هنا غتكون عندنا موان H2O. وفي هذه الحالة هذه شنو غادي يكون؟ غادي نشونجيو البوزيسيون ديال الفوسفات. هنا غتولي عندنا ال OH ديالنا كما كانت OH هذه، ولكن قلنا بما ان عندنا الكوندونساسيون ديال الفوسفات مع الكربون نيميرو 6 يعني نحيدو هذا الهيدروجين وهنا غادي يلصق لنا الفوسفات. داكوغ، هنا غادي يلصق لنا الفوسفات وهنا غيولي عندنا سي لو غليكوز 6 فوسفات. نعاود قلنا الكوندونساسيون ديال لاسيد فوسفوريك افيك لو كربون نيميرو 6. هاد H غتكوندونسا مع ال OH ليبراسيون ديال H2O، وفي هاد الكربون 6 غيصيفط لنا لو فوسفات غيولي عندنا سي لو غليكوز 6 فوسفات. بون بالنسبة للتروازيام كا، بالنسبة للحالة الثالثة شنو غادي يكون؟ يعني هنا غادي يوقع لنا الكوندونساسيون ديال فوالا اون استيريفيكاسيون غادي تكون عندنا او نيفو ديال الكربون 1 اي كربون 6 او ميم طون. وهنا غادي يكون النتيجة ديالنا هو اننا غادي نحصلو يكون عندنا اون، هنا كنكون عندنا واحد اون بي فوسفوريلاسيون. غيكون عندنا اون بي فوسفوريلاسيون وهنا في البرودوي ديالنا غادي نحصلو، هنا في البرودوي ديالنا غادي نحصلو على H غليكوز 1 6 بي فوسفات. فوالا غنحصلو في البرودوي ديالنا على غليكوز 1 6 بي فوسفات. بون نفس البرانسيب. المهم ليسونسيال اللي خصكم تفهموا في هذا الفيديو هو ملي تنقول استيريفيكاسيون او بيان لا فورماسيون دون استر، سي بيان ايفيدامون خصو يكون عندنا لا كوندونساسيون ديال لاسيد كيما بغا يكون هذا لاسيد. حنا خدينا كوم اكزومبل في هذا الفيديو لاسيد فوسفوريك، يعني سي اوبليجي يكون كوندونساسيون ديال واحد لاسيد مع ال OH مع واحد OH ديال السكر، سواء ايمي اسيتاليك سواء OH ديال الكربون بريمير، يعني هو ديال كربون 6 في هذه الحاله. داكوغ. بون دابا غادي نشوفوا الفرق ما بين استيريفيكاسيون و اش والايثيريفيكاسيون بمعنى فورماسيون ديفير. داكوغ. بون دابا غادي نشوفوا لا ديفيرونس ما بين الاستيريفيكاسيون والايثيريفيكاسيون. بون هنا في هذه البارتي دابا شنو غندويو؟ غندويو على الايثيريفيكاسيون بمعنى لا فورماسيون دان ايثير. شنو هو الفرق ما بين استيريفيكاسيون فورماسيون دان ايثير والايثيريفيكاسيون لا فورماسيون d'un éther? D'accord? L'éthérification, c'est quoi? L'éthérification, c'est la condensation de quoi? La condensation d'un OH, bien sûr, OH d'un sucre, avec un radical différent d'un acide. Un radical différent d'un acide. Bon, il y a qu'un acide qui fait l'estérification. شنو قلنا قبل الاستيريفيكاسيون؟ قلنا سي لو كوندونساسيون دان لاسيد كيما بغا يكون هاد لاسيد، وخدينا حنايا مثال ديال لاسيد فوسفوريك. داكوغ، يعني قلنا الاستيريفيكاسيون سي لا كوندونساسيون دان لاسيد افيك او اش، ملي كيكون لاسيد كنهضروا على استيريفيكاسيون. بون ولكن في هاد الحاله ملي تندويو على ايثير او لا ايثيريفيكاسيون سي بيان ايفيدامون سو يكون عندنا لا كوندونساسيون دان او اش avec un radical différent d'un acide. Mais ça prend un radical différent d'un acide, يعني هنا soit يكون carbone, soit يكون un chaîne de carbone, ou bien l'exemple le plus utilisé, c'est l'éther méthylique. بمعنى un certain nombre des agents méthylants. Bon, voilà des exemples des agents méthylants. Bon, voilà des exemples des agents méthylants. C'est l'iodure de méthyle,
et d'agent d'argent. Bon, هنا غادي نخدموا ونعرفوا شنو هي la méthylation. يعني هنا غادي نهضروا واحد النوسيون دو ميثيلاسيون puisque l'agent méthylant هو الميثيل. يعني هنا غادي نهضروا على la méthylation. Bon, شنو هي la méthylation? La méthylation, c'est une réaction de vérification, bien sûr, conduisant à l'addition d'un méthyle. بمعنى أن الإضافة ديال واحد الميثيل. Un méthyle ماشي بزاف. Un méthyle a un hydroxyde, un fonction alcool, un OH. Bon, غادي ناخذ مثال كيفاش par exemple. مثلا درنا واحد السكر. D'accord? عنده OH, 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 CH2OH. D'accord? هذا c'est le glucose. إلا ضفنا هاد لاجون ميثيلون اللي هنا اللي هو ICH3AG2O شنو؟ غيسقنا مثلا ميثيل في شي كربون باغ اكزومبل. هنا شي OH عفوا ندير هاد السكر. مثلا عندي هنايا OH، هنا مثلا عندي يولي عندي O مثلا CH3. هنا تبقى عادية OH OH OH. هنا شنو كنشوف؟ هنا كنكون طبقت القاعدة سي فري أنني ضفت الميثيل فقط دان ميثيل ان هيدروكسيد، درت واحد الميثيل لواحد الهيدروكسيد. هذه العملية كتسمى الميثيلاسيون. كاينة واحد العملية واحدة أخرى اللي كتسمى سي لا بيرميثيلاسيون، وكاين فرق ما بين لا ميثيلاسيون وما بين لا بيرميثيلاسيون. دابا غادي نشرح لكم شنو هي هاد لا بيرميثيلاسيون وكيفاش كتمنى هاد لا بيرميثيلاسيون. دابا غادي نشرحو كيفاش كتوقع لنا العمليه ديال لا بيرميثيلاسيون. غادي نعطيو الفرق ما بين لا ميثيلاسيون ولا بيرميثيلاسيون. Concernant la perméthylation, c'est une réaction qui permet la méthylation de toutes les hydroxyles d'adenose. بمعنى داك لي OH libre في واحد السكر كاملين غادي يوقع لهم لا ميثيلاسيون. بون ندوزو لهنايا كنشوفو بان هاد الفا ديغليكوبيراناز عندها شحال من OH libre؟ 1 2 3 4 5. بمعنى هاد لي OH كاملين غادي يوليو ميثيلي. داكوغ؟ بون نشوفو هاد العملية كيفاش غادي تتم. بالنسبة ل OH 1 غادي هنا عندنا H، هنا عندنا OH، يعني غتولي O، غتولي عندنا هنا سي لو O CH3. نفس الحاجة هنا غادي تكون عندنا O غتولي هنا لاصقة معها CH3، حتى هنايا O غتولي لاصقة معها CH3، هنايا O CH3 وهنايا CH2O CH3. بون شنو كنلاحظوا هنا؟ قلنا عندنا 2 3 4، يعني أنا في الكربون 2 3 4 et 6 عندنا 4 ميثيل، يعني 2 3 4 6 تترا ميثيل. او فوالا الفا لحقاش حنا كان عندنا او اش ايمي اسيتاليك ماشي في نفس البلان مع الكربون نيميرو 6، يعني الفا في لو كربون 1 عندنا ميثيل، يعني 1 ميثيل دي غليكوبيرانو زيد لحقاش هنايا او اش ايمي اسيتاليك اي بلوكي. بون شنو غادي نديرو؟ خصنا نحيدو هاد سي اش 3 من الاو اش ايمي اسيتاليك. شنو غنديرو؟ غادي نديرو اش سي ال dilué. D'accord? هنا غتولي لنا الموليكول ديالنا بحال هكا. يعني ان في هنا عندنا اش، هنا عندنا سي لو اللي عندنا او اش. داكوغ؟ هنا او، هنا او، هنا او، هنا سي اش 2 او، وغنديرو فيهم كاملين سي او اش سي اش 3 اللي كانت قبيل، يعني الميثيل.
d'accord. CH3. Il y a 2, 3, 4, 6, tétra, méthyle. Il y a 4 ديال الميثيل عندنا هنايا. O, voilà O. Alpha, glyco, pyra. On a OH hémiacétalique est libre. بمعنى glycopyranose. لحقاش OH hémiacétalique libre يعني عندنا ستيكوريديكتور ولا كان ستيكوريديكتور كنساليوه باش بأس. بون هنا غادي نكونوا شرحنا وبينا الفرق ما بين l'éthérification, la formation d'éther et la phosphorylation. وهنا اللي خصكم تعرفوا هو ان هاد لا ميثيلاسيون في كتبان لامبورطونس ديالها. لا ميثيلاسيون ولامبورطونس ديالها فين غنشوفوها مزيان هو في لي اوزيد. بمعنى ملي غيكون عندي واحد السكر اللي مع واحد السكر. اول حاجه لامبورطونس ديال لا ميثيلاسيون او لا بيرميثيلاسيون كتمكننا باش نعرفوا السيكل كي داير. واش بيران ولا فيران، وكذلك التيب ديال الليزون واش كربون 1 مع 6 ولا كربون 1 مع 2 اكسيتيرا. يعني كنعرفوا لا ليزون كي دايره وكذلك السيكل. وهنا غادي نكون سالينا الفيديو. et merci pour votre attention.